السلام عليكم. الزول الاول هنا راح نخدمو ال caisson كيما راه هنا او باين هنا او كيما راه باين منا. عندنا هذا بال retour الجهة الدخلانيه، وهنا راح يكون عنده l'emplacement تاع ال LED الجهة تاع الحيط. هنا رانا مخلينا بزاف جهة الحيط. هنا رانا هبطنا ب la rail 70 كيما راه باين، رانا مهبطين ب la rail 70. عندنا ال ferrure هنا فوقانيه. هنا رانا خادمين des chutes، ما غلفناش كلش على خطره على جال باش نيفيتيو البوندا ما تجيناش في البوندا في الوسط. كيما راه هنا ما عندناش البوندا، هنا كيف كيف باش نيفيتيو البوندا ما تخرج لناش، ما يخرجناش les enduits في الوسط كاع بزاف. وهنا رانا خادمين ب la rail 70، مهبطنا ب la rail 70، منا ب la rail 70. la fixation تاعها هاي ليك ب 35 مفيكسيه مليح في الحديد الفوقانيه هذه كيما راهي هكذا. و les caissons هاولي كيفاه مبلاصيين، هنا عندنا 45 وهذه الجهة هاولي كيفاه مبلاصيين، مفيسي منا في هذه ومفليسي منا في هذه كيما راه هكذا. هاي ليك هذا ال double، هذا ثاني كيف كيف منا عنده l'espace لجهة الحيط هذه يجي لهنا بيضرب في الحيط، وعنده ال LED يجي هنا يخرج ال LED هنا. هنا يا اخي رانا كوبين 45 راح نبلاصيو درك. toujours هنا نمسحو بال vernis، toujours انا نمسح بال vernis l'alcool تاع الحطب باش تشد la mousse مليحة. هنا نخدم نزيد la mousse، وهنا في 45 نزيد la mousse كيما هضرنا. toujours نمسحو ب la mousse هنا بال vernis ولا بال colle تاع الحطب باش تشد la mousse، parce que la mousse ما تشدش مع الغبرة. ونبلاصيوها. نحطو la mousse toujours لهيه في les 45 ولا وين راجوتيو ال caisson مع ال caisson باش يشد مليح. نحطو la mousse على الجهتين منا هكذا، ونعسو la ligne مع la ligne قد قد هكذا كيما راه مع ال niveau مع الليزر باش يجي سوا سوا. ونفيسيو هنا فيما يخص 45 هكذا يكون 45 كيما هذا. ومن بعد الزيادة تاع la mousse نحيوها ونخدمو la bande تاعنا ب les enduits تاعنا عادي. نزيدو نبلاصيو هادي toujours في les بلايص les caissons، ما رانيش حاط لحد واسمو ال placo حطينا juste كي بلاصينا juste les chutes هادو بين ال caisson بين les caissons باش نيفيت ما غلطناش كلش. وهنا كيما راكم تشوفوا هنا pliage complet، حطيناه pliage complet. هنا نكملو نبلاصيو la chute هادي كما هضرنا، نفيسيو في la rail و la rail من التحت كما راه باين هكذا. هنا عندنا ال niveau laser باش نكملو l'alignement بيه. toujours نمسحو باش تشد la mousse مليح. toujours la mousse بلاصيو لهيه، حطو la mousse منا والجهة الحيط ال caisson، ال caisson نحطو باش يجي في جهة الحيط كيف كيف. نحطو له la mousse باش la mousse هكذا باش تعاونو تشد، يشد مليح، يولي يشد مليح كيما هنا. وين راكورديو مع بعضهم يشدو مليح، تولي البوندا ماشي تشد، تعاون تشد ال vissement باش ما يفيسوريش après la mousse تكولي. وهنا نفيسي هنا نفيسيو les vis يكون كمل l'alignement كيما راكم تشوفوا ما شاء الله مع اللازر. ها. يبقى لنا هنا نديرو البوندا وهي كمل. عندي caisson ما شاء الله، l'emplacement des deux côtés تاع ال LED، finition شابه وبال bien. وهنا كما راكم تشوفوا بعد ما كملنا la finition، هنا خدمنا l'enduit في ديك بلاصة البوندا ما شاء الله، finition ما شاء الله. هنا في 45 كما راكم تشوفوا كيف كيف، هنا toujours في 45 نخدموا البوندا و la finition. هاوليكم هنا كيف كيف با 45، هاوليكم. وهكذا نكونو كملنا نقص بزاف البوندا في هنا وهنا. نقص مليح مليح، وبارك الله فيكم. مرة أخرى إن شاء الله، استناونا في فيديو آخر إن شاء الله.